السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي كيقول لك انا عندي ثقاف وما خليت فين مشيت وفين جربت واشنو درت وبخرت بهاد الحاجة وجربت هاد الحاجة وانا حالي باقي هو هو، انا جبت لكم اليوم وصفه بالنسبة للرجال والنساء، واخا يكون عندك الثقاف 40 سنة هو عندك. جبت لكم الحل اللي غادي يكون باذن الله هو الشفاء العاجل لكم. غتجربوه معنا، تجربوه لاي واحد وتبارطاجيو معنا هذا الفيديو هذا باش يشوفوه للناس اللي بحالكم. غادي نوريكم الوصفات اللي موجودين في اي بيت وبساط ورخاص. غادي ناخذ بوطه وناخذ معاها مقلة، كناخذ الملحة كنحطوها فوق المقله بعد ما كتسخن، وكنقراو على هذه الملحة هذه وهي كتسخن في وسط المقله 7 مرات سورة الفاتحة، و7 مرات ايه الكرسي، و7 مرات سورة الفلق، و7 مرات سورة الناس. وحنا كنقراو وكنحركو فيها حتى تتسخن مزيان. طاجين بحال هكا او قصريه كنهزوها كنحطوها بحال هكا. من بعد ما كتكوني لابسه بيجامه خفيفة يعني على اللحم، ما كتكوني لابسه تحت منها والو، كتوقفي مزيان. انا غادي نشارك معكم الفيديو مع الاخت اللي غادي تكون، نشارك معكم الفيديو دابا كيفاش الطريقة. كتاخدي الماء الزهر كتقراي عليه 7 مرات سورة الفاتحة، و7 مرات ايه الكرسي، و7 مرات سورة الفلق، و7 مرات سورة الناس. بعد ما كتقراي كتوقفي وكتكوني واقفة بحال الشكل ديال اللي بغيتي تبخري يعني عادي، كتقولي بسم الله، كتكبي مرة واحدة، كتخلي هذاك البخار كيطلع في الذات ديالك. جربي وقولي لي شنو كاين. خليكم معايا في الكماله تاع الفيديو، غادي نوريكم الطريقة اللي غادي خصها تسخن مزيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله يسجد ما في السماوات والأرض طوعا وكرها، ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها، طوعا وكرها، طوعا وكرها، وظلالهم بالغدو والآصال. والله ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها، طوعا وكرها، ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها، وظلالهم بالغدو والآصال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا. وإذ أخذنا ميثاق بني